السلام عليكم الطفيلات المعايا، نتمنى انكم تعدوا في احسن الاحوال. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي وقناتكم يوميات سمية. نتمنى عن هذا الفيديو ينال اعجابكم. اليوم اللي نشترك معكم واحد المخنفر اللي صراحه كيجي زوين ما شاء الله. نتمنى انكم تجربوه وتشاركوا معايا، علاش لا. المهم الصراحه ما كيكون فيه مكونات قليله وكينجح معكم الا جربتوه ان شاء الله. المهم تخطاو دريك المقادير. كنحتاجو فيه 2 معالق ديال السكر سنيده اللي غنبرها معكم. كنحتاجو فيه الخميره ديال الدار، وكنحتاجو فيه واحد الخميره 8 غرام حمراء، وشويه ديال الملح، وزلافه ديال الدقيق الفورس، وزلافه ديال السميده الرقيقه. باش عبرتو السميده الرقيقه هو باش غتعبروا الدقيق، يعني نفس الكميه غديروا. درتو 2 زلايف ديال السميده غديروا 2 زلايف ديال الدقيق. درتو زلافه غديروا نفس الزلافه، يعني نفس العبار ديال ديك الزلافه. بغيتو ديروا السميده يمكن لكم ديروا السميده، ما بغيتوش ديروا السميده يمكن لكم ديروا الفينو، حتى هو كيجي فيه زوينه ما شاء الله. المهم انا اليوم غادي نديرها بالسميده. خلط السميده والدقيق مزيان بعضياتهم حتى خلطوا لي مزيان، ومن بعد غادي ندير 2 معالق ديال الخميره ديال الدار اللي تعرفوا عن الجو بارد، فداكشي علاش كثرت شويه الخميره. الا كان الجو سخون يمكن لكم تنقصوا في الخميره. هنا غادي ندير 2 معالق ديال السنيده، سكر سنيده. الا بغيتو ديروا السكر سنيده يمكن لكم ديروه، ما بغيتوش ديروه يمكن لكم ديروا العسل. تكتفوا بمعلقه ديال العسل، هو فقط انه كيحمروا صافي. وهنا غادي نخلط. درت شويه ديال الملح، وغادي نحتفظ ديك الخميره حمراء، من بعد نقول لكم اش غنعدلوا بها. خلطت هنا العناصر وغادي نزيد عليهم باش عبرت الدقيق والسميده هو اللي غادي نعبر به الماء. داكشي علاش غادي نعبر بنفس الزلافه، غادي يكون الماء شويه دافي ونخلطوه. درت الزلافه الاولى، خلطت المقادير شويه، غادي ندير الزلافه الثانيه، يعني غير 2 زلايف اللي غادي ندير في هاد المكونات اللي شاركت معاكم. المهم غادي نخلط المكونات تخليطه غير باش يتجانسوا ليا، تجانسوا ليا شويه، ومن بعد يعني ما غاديش ندير داك الجهد ديالك. المهم غير باش تخلطي داك الدقيق والسميده وتخلطي داك المكونات اللي خلطتيهم، يعني ما يبقاش لك شويه الدقيق. يعني هاد المكونات غير كتضربيهم باش يتجانسوا لك مع الماء. من بعد ما يتجانسوا لك دوك المقادير اللي درتي كاملين، غادي تجيبي ماكينه ديال الطحين، يعني مونينيكس. ضروري كنأكد لكم انكم ضروري انكم ديروا المونينيكس، يعني هذا الخليط ضروري متضرب مزيان مزيان مزيان. داكشي علاش غادي نديرو في مونينيكس. غادي نحاول اني غتشوفوا معايا اني درت الخليط كامل، ولكن جاني ثقيل على الماكينه. داكشي علاش غادي نحاول انني نقسم الخليط ديالي على 2، ونخلط الخليط الاول ومن بعد نخلط الخليط الثاني. تقريبا كتخلطي الخليط ديالك شي 5 دقائق وانت كتخليه كيتضرب، يعني بحال بغرير تقريبا، هو بحال البغرير. خاصك تضربيه مزيان باش تذوب لك ديك السميده، يعني تحاول انها تذوب وما يبقاش لك العجينه شاده في راسها. يعني كتبقى الخليط ديالك كيخرج لك بحال الخليط ديال الكيكه، يعني خاصو يخرج بحال الكيكه وتضرب مزيان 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 قدر ما ممكن. المهم انا غادي نوريكم كيفاش خلطته، يعني كنخلطو واحد المده تقريبا 5 دقائق وانا كنخلطو. هنا غتشوفوا اني خلطت الخليط الاول والخليط الثاني، انا نشاركو معكم باش تشوفوا كيفاش القوام ديالو. شتو يعني بحال الخليط ديال الكيكه، يعني كيجيك خط طويل ما كيتقاطعش. المهم انا من بعد ما غادي نكبو في هذيك الاناء. يمكن لكم تحتفظوا بنفس الاناء ولا تزيدوا تكبروا، يعني ديروا في اناء اكبر من هذاك اللي خلطته. يعني انا احتفظت غير بهذا وخليته
يعني خمر ليا. المهم هنا غادي نحاول اني نزيد الخميره الحمراء اللي خليت معاكم في الاول. غادي ما بغيتش نديرها مع الخليط باش ما تمشيش ليا المكونات ديالها ونستافد منها. داكشي علاش خليتها حتى الاخر، ومن بعد حتى خلطت الخليط ديالي وغادي نضرب مزيان حتى نحس بها دخلات، يعني دخلات ليا في الخليط ديالي مزيان. وديك الساعتين غادي نحاول انني نحتفظ بالخليط ديالي، نغطيه ولا نديرو في شي بلاصه اللي يكون دافئ، حيت آه، الجو عندنا حنا بارد. داكشي علاش درت ليه السلوفان وخليتها تقريبا شي نص ساعه حتى الساعه قل ربع، وخليتها تخمر على خاطرها. درت ليها السلوفان وخليتها حطيتها جانبا وخليتها تختمر. من بعد هنا ما اختمرت ليا، يعني خليتها واحد نص ساعه ولقيت الخليط ديالي خمر على هذا الشكل. هنا كتشوفوني كنضرب الخليط باش يرجع شويه، باش ما يلصقش ليا في السلوفان، ونحيد السلوفان بكل سهوله. كيف شفتوا دابا غادي نحيد السلوفان، يعني ما غاديش تلصقش يلصق ليا العجين ديالي في السلوفان، غادي نحيدها بكل سهوله. من بعد هنا غادي نحاول انني نرجع الخميره شويه، غادي نرجع الخليط ديالي وترجع ليا شويه الخميره. ومن بعد راني درت المقله درتها تسخن. انا استعملت 2 مقالي باش نستغل الوقت، يعني ما تشدش ليا الوقت بزاف. داكشي علاش غادي ندير 2 مقالي. كيف شفتوا 2 مقالي درتهم يسخنوا باش نربح الوقت، وفي نفس الوقت نكون هذا استغليت الوقت. هنا غادي نحاول اني كيف كتشوفوا كدهنوا المقله هي الاولى، وعاد كتكبوا الخليط. الا جاكم الخليط يعني ثقيل بزاف، يمكن لكم تزيدوا واحد الكاس ديال الماء يكون سخون، تزيدوا على الخليط وتضربوه. ما غاديش يخسر لكم الخليط. هنا غادي تشوفوا الطريقه ديال المخنفر كتكون بحال البغرير، يعني كتشوفوا ديك الفرقعات كتشوفوهم في البغرير هذا في المخنفر بحال البغرير. هنا غادي نحاول غير كي نشوف دوك الفرقعات اللي خرجوا ليا في المخنفر كنعرف باللي التحت راه حتى يعني طابت ليا من التحت. هنا غتشوفوني قلبتها وغادي نزيد والثانيه غادي ندير ليها ضروري ديروا ليها الزيت. هي الاولى غير نسيت ما درتش ليها الزيت من الفوق، داكشي علاش راه ملي كتديري الزيت يعني كتقلبيها كتكون ساهله باش انك كتقلبي المخنفر ديالك وصافي. المهم كتخليها طيب على خاطرها. انا راه ناقصه شويه البوطه، يعني ما طلقاش لديك الجهه البوطه مزيان. المهم من بعد ما كطيب ليا من التحت وكطيب من الجهه الثانيه صافي كنحطها، يعني كنقدمها في الطبسيل اللي انا غادي نقدم فيه. المهم كيجي صراحه زوين وبنين ما شاء الله يعني غير جربوه وما تخافوش. كيف شفتوا كيجي ما شاء الله مذهب وزوين. المهم نتمنى عن الفيديو ينال اعجابكم. انا خليت اعتمدت انني نخليه الفيديو الطريقه اللي كنطيب فيها باش تشوفوا الطريقه راه جد مبسطه وسهله. الفيديو راه كيشرح نفسه. المهم طفيلات نتمنى عن الفيديو ينال اعجابكم، وما تنساو انت كتفرجي تابوني في القناه وعد جيم القناه باش يزيد تكبر العائله ديالنا. وكنتمنى انه ينال اعجابكم وتبارطاجوا الفيديو قدر ما استطاع، تبارطاجوه في الجروبات، تبارطاجوه مع الناس اللي تبغوا كامل. هذا اكيد الى نال اعجابكم ونتمنى عنه ينال اعجابكم. وني بكم خليكم مع الفيديو حتى الاخر.
المهم هذه هي النهاية ديال الفيديو. وهذه هي يعني هذا هو المخنفر اللي صلحت معكم في الفيديو اللي شفتو. طريقته كان جد مبسطة وكان جد سهلة صراحة. كيجي ما شاء الله زوين ومذهب. وكنت تقدمي معاه، بغيتي تقدمي معاه الزيت، بغيتي تقدمي معاه الزبدة، بغيتي تقدمي معاه العسل. انا قدمت الصراحة معاه العسل. وصراحة كيجي زوين ما شاء الله. يعني ما كيجيش ديك الحلاوة يعني ملي كديري العسل كيجي حلاوته هي هذيك. انا قطعتها معكم باش تشوفوا الداخل ديالو كيفاش كيكون. الصراحة كيجي بنين ما شاء الله. نتمنى انه تجربوه وتشاركوا معاه. المهم طفيلات، كان هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم. نتمنى انه نال اعجابكم ونبيكم نتلاقاو في فيديو جديد. سلام.